مساء الخير يا جماعة، عاملين ايه؟ كله بخير؟ طبعا انا النهاردة ضيفي وحبيبي وصديقي النجم الكبير محمد نور. حبيبي عبده، الله يخليك. ايه الجمال ده؟ الله يخليك، انت اللي جميل والله. والله العظيم انت عارف اللي انا بحبك ازاي. اول حاجة يعني انت اللي جميل، وانت عارف كويس انا ما بعملش برامج ولا حاجه، بس انا انا مبسوط عارف ان احنا نقعد ندردش النهارده كده بقى في حاجات كتيره الناس ما تعرفهاش. حقيقي. انت عامل إيه الاول؟ انا تمام. ودايما كده مكسر الدنيا نور الله يخليك. والله بجد الله يخليك. وبعيد عن اي حاجة انا بحبك، وفي بيني وبينك كده محبة وود. والله انا اكتر، يعني يعني الناس اللي بتتفرج علينا انا وعبده والصحاب جدا. وهو لما قال لي عايزين تعدي عليا كده في البيت نقعد ده ندردش شويه، حقيقي. قلت له قوي قوي، يعني ده مش برنامج، احنا ما بنتكلمش على حاجه معينه. وهي قعدت كده صداقه ودردشه يعني. حبيبي يا نور، ربنا يكرمك كده ودايما كده مبسوط ودايما كده سعيد يعني. يا رب. المهم قول لي بقى، ايه الجديد اللي جاي وايه الشغل الجديد اللي جاي؟ والله انا بالنسبه للشغل الفتره دي، انت عارف السوق اختلف خالص. ده حقيقي. يعني زمان اول ما ابتديت اغني كنت انت لازم تعمل البوم، والناس بقى والبوستر بتاع الالبوم، والناس بقى تروح الكشك وتشتري السي دي. ايوه ايوه. عايز اقول لك في التطور اللي بيحصل الوقت ده سريع جدا. فدلوقتي خلاص بقى الموضوع ان انت بتعمل كل فتره سنجل. فانا جيت في الصيف عملت غنوه هو في كده، وكان وراها المفروض الالبوم كله ينزل، اعمل اربع خمس اغاني كده ميني البوم. فلقيت الغنوه ماشيه كويس فسبتها شويه، وان شاء الله اول السنه الجديده بقى ننزل كام غنوه بقى كده حلوين تانيين. انا فاكر كانت ايام الاغاني بتاعتك لما نزلت كده اللي هي بتاعت واما. اه. طبعا الحاجات دي يعني حسينا ان احنا اتربينا عليها على الاغاني دي. احنا ابتدينا في الاول وقت ما عملنا الاغاني دي. انا كل الناس تقول لي ده احنا كنا صغيرين وقت، احنا برضو كنا صغيرين، انا كان عندي 19 سنه ما وقت ما شاء عملنا الله الاغاني انا دي. كنت. فكلنا كنا صغيرين، كل بص الجيل اللي هو ثانوي والجامعه في الوقت ايوه ده احنا كنا في الوقت ايوه ده كده. ايوه. فهي سايبه ذكرى عندك حلو كده. ده حقيقي، كانت الاغنيه كمان المميزه قوي وكنا بنحبها وكنا على طول نشغلها في العربيات عندنا، بتاعت تحلف لا صدق. تحلف لا صدق اه كانت واستنى، جميله. وادب في حبك واتمنى، وفي ثانية تنسى اللي ما بينا، وتهون عليك أحلى ليالي. جميله. انت فين دلوقتي انت واحمد فهمي والجروب بتاع واما موجودين ولا ايه والله الوضع؟ بص، احنا الأول لما ابتدينا نغني سوا ما غنيناش عشان دي شغلانة يعني. احنا ايوه. اوريدي كنا كلنا مع بعض في المعهد، وما كناش عارفين ان احنا اصلا هننجح. يعني احنا كنا بنعمل مم. مزيكا كده، بنعمل حفلة كده في جاز كلاب، حفلة في الأوبرا بتاع، لحد ما جينا سمعنا ان في قنوات النيل متخصصه بتعمل برنامج علشان المواهب. فرحنا كده مثلا الساعه 2 الظهر قاعدين مستنيين مثلا لحد 11 بالليل. مم. فدخلنا غنينا غنوه كده، فقالوا لنا طب انتوا والله كويسين، طب تعالوا نعمل لكم حفله في مارينا. فاحنا متحمسين جدا بس انتوا بقى. كنتوا انتوا الاربعه مع بعض؟ الاربعه. اه. فمتحمسين بقى إن خلاص هنطلع نغني بقى والناس عارفانا وبتاع. فطلعنا مثلا يعني غنينا ولا مفيش واحد سقف، لسه مش عارفين، لسه صغيرين كنا. مم. فخلصنا شافنا هادي الباجوري، اه طبعا. فقال لنا عايزين نعمل بوي باند وعايزين نشتغل وبتاع. عملنا اول غنوه بتاعت يا ليل بقى، وابتدينا نشتغل بقى. لا انا فاكر يعني ما شاء الله كانت التيم بتاعكم ده مم. كان تيم قوي جدا. مم. آه، انا من الناس اللي انا كنت من صغري ما كنتش بسمع اغاني قوي كتير، يعني مم. ما كنتش اه. دماغي مشغوله بالاغاني. بس كانت الاغاني بتاعتكم كانت لا كنت احب اسمعها. ويا بقى اما كنا مثلا ايه، كنا لسه جايبين عربيه جديده، بالظبط. ومع البيز بقى والدبه والكلام ده والسكسكه والحاجات دي وتشغل اغاني واما. هو الوقت نفسه كان حلو. اه وبعدين عايز اقول لك ان وقت الاغاني دي وكده كان السوق كله فيه خمس ست سبع مطربين ده بس. حقيقي. ده فهو حقيقي. كان السوق فاضي، واي حد عنده حاجه معقوله بتنجح. دلوقتي بقت المنافسه كبيره جدا، والاوبشنز بقى كتير قوي، والاغاني بقت كتير قوي، واي واحد يروح على الاستوديو ويعمل اي غنوه وينزلها. ده زمان حقيقي. ما كانش كده. ايه رايك في الاغاني الجديده والمهرجانات والحاجات دي؟ والله بص، في اغاني بتفضل طول الوقت مستمره، ده وفي حقيقي. اغاني بتبقى موضه. مم. زي ما طلع موضه دلوقتي مش عارف الناس تعمل ايه تسمع ايه. ففي الحاجات اللي بتحصل الفترات اللي فاتت دي موضه. مم. اللي بيفضل مستمر وعامل مزيكا كويسه بيفضل يكمل. انما الحاجات اللي هي بتيجي عابره دي بتروح زمانها يعني. انا مم. شايف كده الحقيقه. نخش بقى في ايه، في مجال العربيات بقى. اكتر احلى حاجه بحبها في حياتي. ايه اول عربيه نور كده؟ بص انا زمان قعدت، زمان بقى انا كنت وقت ما كنت ساكن في حدائق القبه. تمام. انت اساسك اصلا فمن القاهره؟ حدائق القبه اه. اه. فوقت ما لما انا كنت في الكونسرفتوار، فوقت ما كنت بروح كنا بنركب اتوبيس اللي هو 810، تمام. اللي بيروح بينزل عند في الهرم ونمشي حته كده بتاع. مم.
فانا راكب العربيه الاتوبيس بقى ببقى واصل مثلا ايه، حد راكب عربيه 28 كده اقول الله نفسي اجيب العربيه ومتظبطه بقى ومتسقطه وجنط والكلام ومشغل بقى ده. مزيكا ودب اه دب دب كده ايوه وبتاع. ايوه. فانا قعدت كان نفسي اجيب عربيه قوي 28 بيضه. 28 بيضه برضه. بيضه. المهم بس اول ما ابتديت بقى جبت عربيه كان عندي 17 سنه، جبت عربيه تويوتا كرولا ليفت باك. ده اللي هي الهاتشباك. ليفت باك مش هاتش باك، ليفت اللي فيها حته كده صغيره من ورا، مش حته اه كده اهو، ايوه ليفت ايوه باك ايوه اسمها. ايوه ايوه. فالعربيه دي انا اشتريتها كانت ب 37,000 جنيه. كان ساعتها 37 ده كان مبلغ برضه. يعني على الاقل على الاقل كانهم 370,000 جنيه اه دلوقتي على اه الاقل. اه. فانا كنت محوش كده يعني قرشين كده وبتاع، وبعد كده بابا كمل لي بشكل 4 5000 جنيه ولا ايه، وجبت العربيه كنت فرحان جدا، كنت لسه ما مم. اعرفش اسوق. مم. يعني كنت بنزل كل يوم كده اقعد فيها كده قاعد شويه يعني فاهم بقعد. ما كنتش بتكسب السوق بقى ولا بخص ولا اه الكلام مامتي ده. كانت بتقول لي نزل، قلت لها انزل قاعد شويه بس في العربيه يعني فرحان فرحان جدا بيه. بقى. فرحان وبعدين بيه. عايز اقول لك ان انا كنت في المنطقه يعني كل عربيات بقى بولونيز ريتو، انا جايب تويوتا طبعا. فاهم. التوب مرسيدس الفنان مرسيدس بقى جاب المنطقه. بالظبط. فانا ابتديت بقى اتعلم السواقه شويه شويه كده. وكان عندي عربيه الحاج، كانت عربيه بيجو 304 مم. لونها زرقاء كده، كان مش عارف كام موديل، 67 ولا قديمه قوي اللي هي الفتيس اللي في يا الجنب. دي. فانا كان كنت ابويا بقى معاه 504. ايوه كنت بتعلم انا عليها عشان اه ببص على العربيه طبعا الجديده بتاعتي. طبعا طبعا. فبعد كده كان في واحد كده طول ما انا ماشي، هو قال لك ده اكيد معهوش يسوق فبيبعد عني، تاكسي كده. لحد ما ركن من كتر ما هو خاف مني. مم. فانا وانا ماشي وانا عمال مش عارف ليه كده قمت داخل فيه مكسر له العربيه. يا ساتر. الراجل الناس يا عم حرام عليك، قلت له على فكره دي ركنه. ابويا قال لي يا عم امشي بس زي ما صلحنا له. فانا ايه كان كل الحاجات اللي كانت بتحصل في العربيه دي. اه ف وبعد كده بقى ابتديت بقى اسوق، وكنت بخاف قوي اطلع الكوبري، عشان بقى ما ترجعش حاسس منه. ان العربيه ترجع له. فكان انا لما كنت بمشي من حدائق القبه على الهرم، مم. كان في كوبري 6 اكتوبر كنت باخدها كلها من تحت، يعني اه يا رمسيس من تحت والتحرير من من تحت، الزحمه والدنيا دي كلها تحت. علشان خاطر ما اطلعش الكوبري. اه. بس فكانت اول عربيه جبتها كانت تويوتا كرولا ليفت باك، كان لونها كحلي. العربيه بالنسبه لك ايه في حياتك؟ يعني عارف ان انت من الناس اللي بتحب تقعد في العربيه كتير وتليفوناتك ودنيتك قوي انا بالنسبه صح. لي موضوع العربيه ده مهم جدا. يعني انا هي حاجه بتكمل شكلك. ده حقيقي. وبعدين كل واحد ذوقه في العربيات غير التاني، انا احب العربيات الكبيره، ما بحبش اه. العربيات الصغيره دي مم. مهما كانت غاليه او كده، عشان انا طويل فكل واحد بيحب حاجه شبهه. تمام. يعني عمري مثلا ما احب البس جاكيت ضيق عليا، هو مم. ممكن يبقى على حد تاني كويس. فانا بالنسبه لي لما بنزل يعني وانا جاي دلوقتي كان عندي مثلا 5 6 تليفونات ما عملتهمش بقى اسبوع، فبخلص تليفونات بخلص طبعا شغل عشان انت جاي بقى. طبعا من التجمع على زايد بالظبط فطبعا صف. فانا بالنسبه لي وجودي في العربيه بستنى الوقت اعمل في التليفونات، مم. بستنى اسمع الاغاني بتاعت الجديده، اسمع مزيكا خلي حلوه. بالك انت، كنا اخر مره كنا بنتعشى مع بعض مم. وجيت كنت بقول لك على عربيه رانج، عايز اجيب رانج وبتاع، وانت طبعا معاك رانج فانت آه. حببتني في الرانج. والله هي بص انا كل الناس بص بعيد عن اي حاجه، هم يعني مجتمع حافظ مش فاهم، يقول لك مرسيدس رينج روفر بي ام دبليو، اه. ودول العربيات اللي احنا نحس ان هم الكلاس ايه يعني. بس رينج روفر حلوه، عربيه حلوه. طيب انت مقتنع بحته العربيه لازم تبقى يعني، او العربيه حاجه اساسيه لاي نجم او اي حد كايمج طبعا لا انت صح؟ دلوقتي ايه بيعت ان هو يقول لك مثلا الساعه دي برقم وفي زيها بالظبط، هي مش هدفها ان انت تشوف الساعه كام، ممكن تشوف الموبايل، بس انت لابس هي ساعه شكلها ايه؟ ايمج الساعه دي بكام وراكب على كام عشان بس هو شكلك يعني. طيب هل ده بيأثر في حياتنا يا نور؟ اه يعني طبعا طبعا. يعني انا شايف ان هو مهم بس الناس الجامدين قوي المليارديرات تلاقيهم راكبين عربيات عاديه جدا عاديه. ولابسه عاديه جدا ومش فارق عنده الحاجات دي. احنا المجتمع العربي عنده فكر مختلف مم. غير اوروبا. يعني انا مثلا كنت في فرنسا من سنتين ثلاثه كده، دخلت سوبر ماركت بجيب حاجه يعني، لان ساعات بالليل انت عارف في الاوتيل نفسك تاكل بسكوت شوكولاته حاجه كده. مم. فلقيت واحده ست اشترت علبه زبادي وموزه وبتاعت لبن كده صغيره. احنا عندنا في مصر باشا هات لي 3 موز و2 فراوله و4 بتاع وفي ده تلت. كيلوات ها؟ اه كده احنا بالكيلوات عندنا اه. حتى بص الموز حلو هات 3 وهات 2. احنا عندنا المجتمع العربي كله هو مجتمع كريم. ده حقيقي. ده حقيقي. ولما تيجي مثلا تعمل عزومه في رمضان بتلاقي اكل يكفي 30 واحد وهم في اخر 2 بياكلوا. هو مم. المجتمع ده كده. طب هنا كده. اه هو طبعا احنا طبعا البتاع جاي لك ضيف،
اجيب له 10 حاجات حلو، واكل وفراخ وحمام، وتقعد الواحد اصلا اول ما يقعد بيشبع. ده حقيقي. بره هما مش كده، بره مم. هما انت على قد الحاجه اللي انت عاوزها، مم. على قد الاحتياج بتاعك. فاحنا برضو مجتمعنا بيحب يبقى شكله كويس، لبسك كويس، لابسها حلو، بس راكب انا عربيه شايف حلوه. ان ده بقى مطلوب في لا مهم حياتنا، طبعا مهم. كايمج. ان انا النهارده مثلا راكب عربيه او قاعد في فيلا او ده بالنسبه لكل، يعني بالنسبه لنا كحياتنا دلوقتي بقت ايمج مطلوب يعني. انا احب العربيات قوي، انا الصراحه العربيه تفرق معايا جدا ده يعني. حقيقي. هو شكل العربيه وبتاع، بحب وانا راكبها كده وشكلها حلو. ايه رايك في البروتكشن؟ والله بص، انا مش عشان احنا قاعدين بندردش، بس انا عمري ما عملته في حياتي، اه. اول مره اعمله عندك. حقيقي. فانا لما عملنا العربيه الاولانيه، فاول حاجه حسيت ان هي حمايه وشكلها حلو، احنا كنا فقلنا عاملين نجرب. بروتكشن بيانو بلاك كمان اه، وبعد في كده عملنا العربيات العربيه كلها، التانيه اللي هو الاسود اسود بقى ده. اللي هو البيانو حتى بلاك. الراجل لما كان في التوكيل بيشوف الحاجات دي، قال لي انت متاكد ان ده لونها؟ ما هو عمل حاجه كده، فقال لي لا. قلت له لا، قصدي معلقه. قال لي والله هو حتى نفسه ما عرفش ده حقيقي. من كتر ما هو شكل العربيه يعني. يعني انت بقى لما يجي حد تنصحه اللي هو يروح يعمل بروتكشن؟ لا، هي دي حاجه مهمه جدا يعني، اه. زي بالظبط ما فيش واحد في مصر دلوقتي ما عندوش تليفون وحاطط عليه اللزقه دي. بالظبط. لان انا مره السكرين. بس كنت لسه جايبه جديد، وقلت خلاص بكره، نزل اتكسر نصين. ده حقيقي. فانت حصل بالنسبه معايا لك، قبل كده، تخيل. وبتبقى بص طبعا يعني حاجه تحزن عايز تبيع بقى. التليفون تخيل بقى نفسه. العربيه الحاجه الغاليه. ما هو قصه العربيه دي، ان انا شايف ان اي حد جايب عربيه غاليه لازم يحافظ عليها. مم. فانت اوريدي فيها حكه، فيها حاجه بتاع، الحاجات دي كلها مش هتاثر خالص طول ما انت عامل بروتكشن كويس. مم. فانا لما جربت العربيات كلها عملتها عندك، فالفكره عجبتني انا بقى. وبعدين خد اه. بالك لما نزلت كام صوره انا وانت، ده كل حقيقي. شويه الاقي حد ما اعرفش مين ملحن يكلمني، ما اعرفش مين مهندس لا انت صوت. كمان تبعت لي كمان اه، اصحابك كلهم الصراحه ايوه، يعني. فكل الناس بقت تحب خلاص خد بالك دي حاجه جديده. بالظبط. والميزه كمان لما بتلاقي العربيه شكلها اتغير، او العربيه رجعت جديده زي الاول، ايوه وده بيبقى طبعا حلو. طبعا طبعا، انت راكب عربيه غاليه ومش عايزها تتبهدل. وبعدين ثقافه البروتكشن دي من 10 سنين ما كانش موجوده. لا ما كانش ده موجود. اختراع جديد لا لا يعني، لا، ده اختراع لسه جديد. لسه شغال، هو كان موجود يعني، انا اشتغلت البروتكشن ده من 12 13 سنه. بس ما كانش بالكواليتي بس ما ولا كانش المواد الخام دي ده كده. هو لسه شغال بقوه قوي من 5 سنين ولا 4 سنين. بالظبط. بقى اي حد بياخد عربيه تطلع من التوكيل او المعرض يروح يعمل بروتكشن على طول. زي لا تشتري الموبايل، تحط عليه اللزقه بتاعته، تجيب له جراب ومش عارف ايه كده. ده حقيقي. ده حقيقي. وبدا كمان الناس تبقى عندها ثقافه في حته البروتكشن ده، وبدا العميل يفهم مدى قوه البروتكشن لعربيته. لا، وبقى فاهم في انواعه ايه، وايه اللي غالي وايه اللي مش غالي، لا بقى اصل فاهم. النهارده العربيه دلوقتي بقت اقل عربيه دلوقتي ب 2 و3 مليون جنيه. العربيات بقت في اقل حته تانية. حاجه، اقل الموضوع بقى صعب. حاجه. والحاجه غليت. والعميل بقى عنده ما يعني ايه، عنده استطلاع او عنده تطلع اللي هو لا عايز يعمل بروتكشن ده. النهارده بقى يحمل العربيه اللي هي ب 3 و4 مليون جنيه، يصرف عليها مثلا 40 50 الف جنيه مثلا عشان يحمي لا، ما هو العربيه لازم، بتاعته. ما هو لازم انت خد بالك من حاجه. ما انت لو حصل حاجه فيها هتصلحها باكتر من كده. ده حقيقي. وهتروح بقى وتبقاش بقى، انت عارف طبعا الناس اللي هم بتوع البيع والشراء دول يقول لك اصل عبريه فابريكا، اصل مرشوشه، اصل ده مش حقيقي. عارفه ايه. انت ميزه البروتكشن اللي بتحافظ على الكلام ده كله. تفضل انت العربيه جديده خالص. فانا الصراحه انا بنت تجربتي يعني، لما عملت العربيات كلها كانت في تجربه حلوه يعني ده حقيقي. الصراحه، يعني انا ده اتبسطت حقيقي. منها. وبقيت اقول لاي حد جبت عربيتك لازم تعملها، امم. بقيت انصحه. امم. يعني عايز اقول لك اول مره في حياتي اعمل عربيه عندك، اول مره انا شوف عارف. قد ايه انا بتاع عربيات. بس ما جربتش ومحدش يعني عارف، لما تروح نفسك تتفتح، مم. لما تروح تلاقي شكل العربيه حلو قلت طب خلاص اعمل الباقي بقى. احكي. ففكر ان حاجه حلوه يعني، فرقت كمان معايا. شايف إيه الايام اللي جايه كسوق للفنانين، او قوه الشغل فين بالفتره الجايه؟ هل في السعوديه، في مصر، في دبي؟ والله انا شايف ان في تطور كويس جدا جدا الفتره اللي فاتت في كل الوطن العربي. يعني قطر ابتدت بقى حفلات كده بعد ما كان في مهرجان سوق واقف وكده، وقف شويه. هو وقت الكورونا نفسها وقف الدنيا كلها. العالم كله بقى يقول لك ايه، يا رب ما حدش من عيلتي يموت. الحقيقه. فانت ما بتفكرش في بص الفن ده بعد ما تخلص شغلك وتدفع كل المصاريف اللي عليك، ويفضل معاك شويه تنزل تسهر، تخرج، تروح حفله. يتبسط. فهو اخر مرحله من الانترتينمنت، تمام. يعني اخر مرحله في الانبساط. تمام. فواحد الاول يقول طب انا لسه ما جبتش اكل انزل اروح حفله. فهو وقت الكورونا ده انت مش عارف، حد من العيله عيان، طب ده هيكمل ولا هيتكل على الله؟ طب فهو الوقت ده نفسه عمل في العالم كله ركود كده. وبعد الكورونا لما الناس كده حسوا
لما خلاص الحياه رجعت تاني وكده بقى عندهم امل اكتر. انا بقول لك انا من الناس اللي انا اتاثرت بحته التعليم في شغلي حتى. مم. النهارده انا ضفت ناس متعلمه في شغلي، قوت لازم شغلي. لازم. انت النهارده ما بتعتمدش على حته الخبره او السوق بس، لازم يبقى في لا ناس لا متعلمه. لا، والشباب، ده حقيقي، الشباب ده حقيقي. عندهم باور مش طبيعي، هم اللي يقدروا يغيروا ويعملوا. والتعليم فرق واحد متعلم عن مش متعلم فرق كبير. ده بني النهارده ادم وده بني ادم، ده ده عنده حقيقي. احاسيس وده عنده احاسيس، ولكن المتعلم في الشغل بيفيدك اكتر. بص يا نور، انا كنت من الناس، طبعا انت عارف عارف الفيدباك بتاعي، اللي انا كنت من الناس اللي انا كنت راجل ابن مهنه، وراجل عندي البيزنس بتاعي وعندي شغلي. كنت قوي فيه، بس اما حطيت فيها ناس، يعني حطيت معايا ناس متعلمه، ناس تضيف لي، انت فاهمني. وحته المتعلمه دي مهمه جدا، خلي بالك. احنا كلنا بنكمل بعض، ده يعني انت حقيقي. بتعمل حاجه وده بيعمل حاجه وده بيعمل حاجه. وانا خلاص بقى زمان، ايام بقى ابهاتنا وكده، كان اللي ماسك الشغلانه هو اللي بيعمل كل حاجه. ده وده ما حقيقي. ينفعش. ده حقيقي. ده حقيقي. يقول لك الوضع طب انا دلوقتي مش عارف اتغير. اكلم الناس، طب انا اعرف اكلمه، طب انا مش عارف اتفق، طب انا اتفق، طب انا مش عارف انزل صورتين ثلاثه، ما انزلهم، مش هينفع. ده حقيقي، الوضع ما اتغير. ينفعش ما ينفعش. النهارده لازم اكتر حاجه، يعني احسن حاجه تبقى فيها نجاح، ان انت تبقى الدنيا دايره وانت مش موجود. طبعا ودي الحته اللي انا بدات اوصل لها لما تلاقي دلوقتي. حد ماسك شغل مثلا شركه حاجه مكان وهو مش موجود، الدنيا تقع، يبقى خلاص هو مش، لا لازم كل الكرو اللي معاك يبقى شاطر. لازم. لازم. مم. لو انت مش موجود، سافرت، حصل حاجه، لازم كل حاجه تبقى ماشيه زي ما هي. مم. انا مبسوط ان انا معاك. كان كلام، خد بالك اتكلمنا النهارده في كلام عمري ما قلته في حته صراحه. حبيبي يا نور، ربنا يخليك ودايما كده انت معايا واخ ليا، ودايما احنا مع بعض وفعلا انت وجودك شرف ليا. انا مبسوط جدا ان انا كنت معاك النهارده، ببارك لك على كل الفروع الجديده، ان شاء الله عقبال السعوديه حبيبي، بقى والامارات. ان شاء الله الافتتاح ان شاء انت الله. انسان ناجح حبيبي. شيك، ابن بلد. حبيبي يا نور. يعني بص، على طول تلاقي الشيك ده تحس ما تعرفش تتعامل معاه، وابن بلد ما تعرفش تنفذ عنه. انت عملت الايه، الاتنين مع بعض، حبيبي. شيك وابن بلد، وكويس وناجح، ومن الشباب الصراحه اللي انا سعيد جدا ان انت صاحبي. وان شاء الله كده ايه السنه الجايه تبقى في مكان احسن واحسن، وان شاء الله تكسر حبيبي يا الدنيا. نور. وبسطت جدا جدا، وان كل شاء سنه وانتم الله. طيبين. ان شاء الله الافتتاح ان شاء الله التجمع يوم 16، ان شاء الله ان 16 شاء الله واحد. شد حيلك. ان شاء الله، كسر شرف الدنيا. ونعم. شكرا. كسر الدنيا. شكرا. كل شكرا سنه يا وانتم حبيبي، طيبين. شكرا. وهو في كده كده بأمانة أمانة أمانة، شوفوا مين معانا معانا، أيوة ده روحي أنا، واقف جنبي هنا. كل حبيبي يا سنة وانتم نور، طيبين. حبيبي يا نور، تسلم لي والله، تسلم لي يا حبيبي، تسلم.